رجع السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير خاوتي وعلى خير. راح نشارك معاكم اول partie من ال saison الجديد. كيما على بالكم راهم داروا لنا التحديث الجديد، نبداو حنا في ال saison الجديد نتاعنا. نتمنى تتمتعوا وهيا بنا يا اصدقاء يا حلوين متعه، وندخلوا direct في المفيد. حنايا طول ال partie تبدا بال boxe، لازم الراس يطير. اي حشيشه طلو ثلجه، ارفد لي الاكا هذيك، يصير اخرج من حشيشتك، اخرج راسك راسك، اهبط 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 تقرا يا ويلي، راه جاي في الزحليقه. شوف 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 يا حافظ، يا بدي راسك، هات راسك هات، نحيت لهم كاع ال skin، انا السكنات كاع نحيتهم. الهضرة قبضه ضروه خلال خانز direct. يا روح ال pick هذه لازم ان نحررها في اليوتيوب. راني حاط بزاف les فيديوهات اليوتيوب تاعي، راه داخل قناة ال profil تاع تيك توك باينة. Déjà الحشيشة مازال حية. راسك وش جابك، وش جابك مع في الهوا ولا واحد اخر؟ قتلناهم الكل. شوف شوف شوف، اهبط اهبط راسك راسك راسك، headshot headshot، ال headshot ال headshot هذه كان يقولها الأسطورة هايدرونز. ضربته headshot headshot، تعال headshot. ال headshot ات اللي كانوا يدوهم الكلاوات بكري. شو دير يتر، خلي خوك تقول، خلي خوك. ها مسكر على روحه، لا راك مسكر على روحك. هذا وقاعد يلوح له في grenade راسك، هاي رايحت له déjà كاع ال connexion، هذا رايحت له كاع ال connexion، هو خايف منه يطيش ال grenade حتى ما جاش الداخل. من جرائم صارين لهنا. نعمرو هذا الاصفر هذا مليح. قروشة ما تنساوش ال like خاوتي باينة. لازم نحوسو على الكيلات هذو راهم من الفوق، هذو ما عندناكش كي يكون دايرو لنا دروج اللي طلع عليهم الفوق. يا ويلك يا ويلك، سكروا الباب ندورو براحتنا في ال pick. Shotgun وسكار القرشة، الراس يطير. هاك هاك خاوتي، قلنا ما تنساوناش ال like والصلاة والسلام على رسول الله. خاوتي ديما يا راسك يا بطاط تقريبا غدرني يا لطيف. ال casque شفت ال casque كيف طار، ال headshot عندنا حنا يا ويدي. تحيا البوكسة تحيا clan، مازال كاين واحد هذا راه الفوق، هذا ما يهبطش، هذا يلعب score دركا ما يهبطش حتى المغرب. ولا اني شفت واحد في الدروب ومن بعد عاود شفت واحد في الاخرى هذه الصندوق الكبير هذه، نروحو نحوسو عليهم. باينة بلي 8 كيلات في ال pick ما يكفوناش، باقينا يا طلق تازحلق يا ترى طلقني يا طفل. شتي شو هذا ورا راسك يحوس يدخل ذراع اخويا، يا غير بعقلك هذا ليه ليه ولا كيفاه. او شو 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 الله يبارك. شو اسمك التولى العاني ارواح ما يسالش، راه بعيد عليا. هاي دوه لي kill راهم 3، ها انا دينا واحد. ها يا ودي ها ارواح ارواح، لا راك تنقز كاع هكاك. غادي ناكل الترقله هذه. راسك راسك يا راسك، ارواح يا صاحبي اسكت. اسمح لي واسمح لي واسمح لي. قريب تتشارجي هذيك، شما نلقاو فيها gilet quatre مليح. هذه جرية تاع بويا هذه. مليح ال gilet quatre، يعني نبدل هذا. شوفوا هذه السكنات حقها ما عنديش، مالا نجيبو SCAR خير. وراهي SCAR يا ودي، SCAR قلنا يا صاحبي نطورها. انا هبط عنده، وانا اذا قعدت من بعيد اني نقتلو بال SCAR، وانا باغي نقتلو غير بال boxe. ارواح ارواح. M14 من الصباح تلوتي جايب لي M14، وراه ال loot تاعك هتفهم، خرج لي منه. لصق لصق، ارواح ارواح اخويا يا لطيف. جاو الله غير جاوش. يا ودي اسمح لي يا لطيف. شوف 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 شوفهم زوجة داروني في النص، ودي بصحتهم. اسمح لي يا خويا، اسمح لي يا لطيف. شوف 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 اش بيه هذا اخويا، هذا حاقد هذا ولا مريض هذا. واحد.